وبركاته. أجدد ترحاب بكم في قناة زارابوزا تي دي. واليوم إن شاء الله في هذا الفيديو فغادي نشوفوا لا روكات دو موديفيكاسيون دي دوني اللي كاينين في واحد لا طابل في لا باز دو دوني اس كيو ال سيرفر. الفيديو السابق كنا شفنا لا روكات دانسيرسيون، شفنا بان كل روكات فيها دي مو كلي اللي خصهم يكونوا محفوظين. فبار اكزومبل في الانسيرسيون فلقينا انسرت انتو لا سميه ديال لا طابل فاليوز، وكنعطيو لي فالور اللي باغيين انسيريو في واحد لا طابل. حتى لا روكيت دا موديفيكاسيون فهي نفس الشيء، حتى هي فيها دي مو كلي اللي خصهم يكونوا محفوظين، وهي شويه نسبيا يعني فايته لا روكيت دانسيرسيون شويه في التعقاد، لان غادي نشوفوا فيها جوج ديال الحوايج وغنقسموها على دو فيديو باش ما نطولوش بزاف لا فيديو. فهاد دابا ان شاء الله فغادي نشوفوا لا روكيت اللي هي سامبل، وفي الفيديو القادم ان شاء الله فغادي نشوفوا لا روكيت اللي شويه كومبليكي. كنقصدوا بلا موديفيكاسيون يعني غادي ندخل لواحد لا طابل وغادي نموديفيها. بيان سور حنا عارفين بين لا موديفيكاسيون العاديه انني كليكي بالدروات وندير موديفيكاسيون ونجي الشون اللي انا باغي نموديفيه ونكتب فيه اللي باغي. لكن هذه في لي سكيول سيرفر الا كانت عندي اون ابليكاسيون وكنموديفي داكشي باستعمال لي بوطون لي كليك وكذا، دونك خصني نصيفط واحد لا روكيت لا باز دو دوني، وهذيك لا روكيت اللي غادي نصيفط فهي هذه اللي كنشوفوا دابا في لا روكيت دو موديفيكاسيون لا روكيت دو موديفيكاسيون ديال لي سكيول سيرفر. دونك باش غادي نموديفي واحد لا طابل فحتى هي عندها دي مو كلي اللي خصني نكون حافظهم. اول مو اللي هو ابديت، دونك اول حاجه كنبدا بها في لا موديفيكاسيون هي ابديت. ثاني حاجه السميه ديال لا طابل اللي انا باغي نموديفيه. غنخدمو مثلا على روندونور لان فيه شي 4 ديال لي شون. دونك ابديت روندونور. ثاني مو كلي، دونك هذا لو مو الاولاني هذا غير السميه ديال لا طابل. ثاني مو هو سيت، ابديت روندونور سيت، وكنبقى نعطي لي الشون اللي انا باغي نموديفيه مع لا فالور الجديده وكنسيباري ما بيناتهم بالفيرغول. دونك سيت باغ اكزومبل نون برينون ونعطيها لا فالور الجديده اللي انا باغي فيرغول، وندير لو شون الثاني ادريس رسوا لا فالور الجديده ونسيباريهم قلنا بدي فيرغول. واخا يكونوا عندي بليزيور شون ممكن نديرهم كاملين، عندي شون واحد غادي ندير شون واحد. دونك ابديت روندونور سيت نون برينون رسوا لا فالور جديده، لادريس رسوا لا فالور جديده. دونك غادي نعطي واحد لو نوم من عندي باغ اكزومبل غادي نديرو هاجر، والادريس فغادي نديرو اون فيل باغ اكزومبل اكادير. دونك الا اكزيكوتيت هاد لا روكيت شنو كيعني بيني غادي نجي لا طابل روندونور وبيني لو نون لو برينون غندير فيه هاجر والادريس غادي ندير فيها اكادير. انا اونغيسترومون اللي غادي نموديفيه كاع لي زونغيسترومون غادي يتموديفيا. دونك هاد لا روكيت هادي شويه ريسكي وكنديروها في حالات نادره ملي كيكون عندي واحد لو شون وباغي نعطيه واحد لا فالور انيسيال، فكندير ديك لا روكيت باش كيتموديفياو لي زونغيسترومون كاملين ديال لا طابل. لكن قلنا هادي كتدار في حالات خاصه وحالات نادره، دونك ردوا البال لهاد النوع ديال لي روكيت خاصكم ما ديروهمش الا في حالات نادره. الا كنت انا عارف باني بغيت نموديفي لا طابل كامله، سينو الا انا باغي نموديفي هاد لونجسترومون بوحديتو فقط هذا او لا هذا او لا، يعني كنختار واحد لونجسترومون بوحديتو اللي باغي الموديفي، فخصني نعطيه له هنايا. خصني نقول له غادي تحط له نو لو برينو هاجر والادريس اكادير لهاد لونجسترومون اللي هو هنا. دونك خصني نزيد واحد لا كونديسيون واللي كنديرها بلو مو كلي وير لا كونديسيون فهي حاجه ضروريه في لا روكيت دو موديفيكاسيون، سينو كيما قلنا غادي تموديفيها لا طابل كامل وير. وكنختار لا كونديسيون اللي انا باغي ندير. بيان سور هنا كيجي الدور ديال لا كلي بريمير. ملي كتكون واحد الكلي بريمير في واحد الطابلو الا خدمت بها فانا كنكون متاكد بان لونجسترومون اللي غادي نموديفيه فهو لونجسترومون اللي انا باغي، لان ما يمكنش الكلي بريمير يتعاود في وسط من لا طابل. فالا قلت له غتموديفي لي لونجسترومون اللي عنده لا سي ان ا 1 2 3 4 5 6 فما يمكنش يكونوا جوج، ضروري راه هو واحد فقط اللي كاين. اولا ممكن ندير اي شون بغيت، لكن خصني يكون راد البال وعارف باني راه كاين غير واحد.
مثلا في الاول غادي نديرو غي موديفي لي هذا، من بعد غنقول له غتموديفي لي لي زونغيسترومون اللي عندهم لادريس رابا. في هذيك الحاله غادي يتموديفيو هنا جوج، وهذا غيتموديفيا فيه غير واحد. فنبداو بالاولاني. دونك ابديت روندونور سيت نون رسوا هاجر ادريس رسوا اكادير وير لا سيان ايغال ا 1 2 3 4 5 6. بيان سور ملي كيكون عندي في لا كونديسيون ماشي في لافيكتاسيون دو فالور، من بعد الوير لا سيان الا كان الفار شار فممكن ندير ايغال، ممكن ندير واحد لو مو واحد اخر اللي هو لايك. ولايك هي يعني الريكوموندي في لي شين دو كاركتير. فوالا لاناليز داز وغادي نيكزيكوتي. فوالا واحد لا ليني افيكتي. غنجي للطابلو روندونور اون اكتواليزي. فوالا عطاني هاجر وعطاها في لافيل اكادير، الاخرين بقاو كيما هما، فقط اونريجسترومون واحد هو اللي تبدل. دونك دابا غادي نبدل لا كونديسيون وغنبدل حتى لو نو و لو برينون. فغادي ندير باغ اكزومبل هاجر 10 وغادي ندير في لافيل طونجي. وير ولات عندنا لا كونديسيون دابا بلادريس. وير ادريس لايك شنو لايك غابه، يعني ملي تكون لادريس غابه فغادي يدير في لو نو لو برينون هاجر 10 وفي لادريس طونجي. فوالا لاحظوا بان هنايا دو ليني افيكتي، يعني راه بدل جوج ديال لي ليني. الا اكتواليزيت في لا طابل روندونور فغنلقى هاجر 10 كاينه في دو زونغيسترومون و طونجي كاينه في دو زونغيسترومون. بيان سور كيموديفيي غير لي شون اللي انا قلت ليه وكيخلي الاخرين ما كيقيسهمش. دونك هذه هي لا روكيت دو موديفيكاسيون سامبل، او لا سامبل بليس 1، لان السامبل هي ما تكونش لا كونديسيون، ولكن قلنا هذيك ريسكي. هذه سامبل بليس 1 باقي سامبل بليس 2 اللي هي كتكون شويه معقده، غنشوفها في الفيديو القادم ان شاء الله. باقي حاجه واحده اخرى خصنا نعرفوها، واش ممكن نموديفي الكليب بريمير وي او نو. دونك الا جيت مثلا هنايا باغي نموديفي الكليب بريمير ديال هاجر من بعد ما كان لا سي ان ا 1 2 3 4 5 6، فاكتشفت من بعد ان داك لا سي ان غلط وبغيت نموديفيه. واش ممكن؟ وي ممكن في واحد الحاله، وما ممكنش في واحد الحاله، واللي غادي نشوفوا الحل ديالها حتى هي كيفاش غادي ندير ليه. دونك ابديت روندونور سيت. دابا شنو باغي نموديفي لا سي ان رسوا شنو، وغنعطيه شي رقم من عندي. رسوا باغ اكزومبل جي 4 6 فقط. لا سي ان هو بوحديته اللي بغيت نموديفيه. لا سي ان ديال من؟ لا سي ان ديال هاجر، يعني خصني ناخذ لا سي ان اللي انا باغي نموديفيه. وير لا سي ان لايك ا 1 2 3 4 5 6. دونك قلت له غادي تموديفي لا سي ان غتحط فيه جي 4 6 ملي يكون كيساوي ا 1 2 3 4 5 6. واش بوسيبل؟ احنا غادي نشوفو. دونك اناليزي اكزيكوتي واحد لا لين افيكتي. دونك سي بوسيبل دازت. هيا جي 4 6 تبدل لهم الترتيب لانه كيرتب بالكلي بريمير، كيدير الاولاني هو التالي و اتسيتيرا. يعني الا كانوا دي زونتيي فغيبان لك بان راهم مرتبين اون اوردر كرواسون. فوالا جي 4 6 هاجر و لي زوطخ زانفورماسيون ما تقاسوش، فقط لا سيان هي اللي تبدلات. دونك سي بوسيبل انني نموديفي لا كلي بريمير، لكن في حالات وفي حالات ما يمكنش. فوقاش ما يمكنش؟ فغنعطيكم مثال. نبدلوا لا طابل ونجيو لا طابل ريجيون. مثلا غنفتحوا لا طابل ريجيون وغنموديفيي مثلا هذا ديال 7. دونك ابديت ريجيون 7. شنو سميت الكولون؟ سميتو كود ريجيون 7 كود ريجيون رسوا باغ اكزومبل 11 وير كود ريجيون رسوا 7. دونك الكود ريجيون اللي فيه 7 بغيت نرجعو 11. لاحظوا باني ما درتش هذوك لي زابوستروف. علاش؟ لان هادو ماشي دي شين دي كاركتير، هادو فقط دي زونتي، فما كنحتاجش هادوك ما كنحتاجش لي زابوستروف. لا روكيت ما درتش فيها لايك لان ماشي شين دي كاركتير، وغادي اكزيكوتي. فوالا اون ليني افيكتي. غنرجع لا طابل ريجيون. ها هي 11 7 رجعات 11. دابا غادي نموديفيي، غادي ندير 12 فين؟ في الكود ريجيون 1. يعني هاد لا ريجيون هادي 1،
فغادي نموديفيها ونرد لها الكود ريجيون ديالها 12 نفس لا روكيت اللي درت في الاولاني، لكن اوبس كاين ايرور ما بغاش يموديفيها. لا كوز علاش ما بغاش يموديفيها هي الفورين كي روندوني ريجيون. يعني الا جيت للروندوني غنلقى بيني عنده واحد الكلي اترونجير. حنا غنفتحوا لا طابل روندوني، عنده واحد الكلي اترونجير مع لا طابل ريجيون. هنايا استعملت لا ريجيون 1 كاينه بوان ديبار ولا ريجيون 2 كاينه بوان داريفي. يعني ما ممكنش نموديفيي لا ريجيون 1 وما ممكنش نموديفيي لا ريجيون 2. الا درت ريجيون 2 حتى هي فنفس الشيء غادي يعطيني ايرور. غتقول لي لكن انا مضطر نبدلها، راه غلطه واصلا خصها تبدل حتى في لي طابل الاخرين. هذه حاله واحده اخرى وممكن تحلها باستعمال لا موديفيكاسيون اون كاسكاد. الا عقلتوا عليها ما عقلتوش عليها رجعوا للفيديو ديال لا كرياسيون ديال الباز دوني باستعمال لاسيستون. فكنا شفنا ملي كنا كنصاوبوا لو شيما وكنلصقوا لي طابل كنديروا لهم لي غولاسيون، شفنا لا موديفيكاسيون لا سوبريسيون اون كاسكاد. الا كنت ماكتيفي هذيك لوبسيون فالا موديفيت واحد الكلي بريمير في واحد لا طابل ريجيون مثلا، الا موديفيت هنايا هذا واحد ورديتو 12 فغادي تموديفيا في كاع لي طابلو اللي هما تابعين ليه. احنا غادي نديرو مثال، فغادي نجيو للشيما غنمشيو لا طابل ريجيون وغناخدو غير واحد. يعني غنجي لهذا ندير له بروبريتي ميزاجور غنديرو اون كاسكاد وغنخلي لا سوبريسيون ما نديرهاش اون كاسكاد حتى نوصلو لا سوبريسيون. دونك انا درت غير الاولاني، غير هذا اللي هو جامع كنظن هذا فورين كي روندوني ريجيون والاخر يعني هذا هو ديال بوين ديبار. دونك رانا رديتو اون كاسكاد. دونك دابا ابديت ريجيون 7 كود ريجيون reçoit 12 where code région est égal à 1. Voilà la modification دازت ولات الكود ريجيون 12. غنمشي لا ريجيون اكtualiser، ها هي رجعت ريجيون 1 رجع عندها 12. لاحظوا بين الترتيب كيتبدل لان قلنا كيرتب على حساب الكلي. ريجيون 1 رجع عندها 12. نمشي لا طابل روندوني هذه اللي كانت عندها واحد، منين اكtualiser فغترجع 12. لا موديفيكاسيون اون كاسكاد كلشي كيتموديفيا، الكلي كيتموديفيا ولي كلي اترونجير حتى هما كيتموديفيا. ولكن هذه راه حتى هي ريسك، خصني ما ندير لا موديفيكاسيون اون كاسكاد ولا سوبريسيون اون كاسكاد حتى نكون فعلا محتاجهم، ما نبقاش غير كنديرهم هكاك من خاطري وصافي. دونك غادي نموديفي حتى لا كود ريجيون 2. ملي يكون الكود ريجيون 2 غنموديفيه. لاحظوا بان باقي ليرور لانه ما فيهش لا موديفيكاسيون اون كاسكاد. نتمنى يكون هذا الشيء واضح. الا ما واضحش خليو لي كومونتير، انا مستعد غادي نجاوب على كل كومونتير على حده، او الا كانوا كثارين فعلاش لا نديرو فيديو خاص بهم. هذه لا روكيت دو موديفيكاسيون مازال واحد مشكل في لا موديفيكاسيون، وهو الا كان لو كريتير ما عنديش في داك الطابلو. مثلا انا باغي نموديفي لي ريجيون غير اللي كاينين في لا طابل روندوني، يعني لا ريجيون اللي ما كايناش في لا طابل روندوني ما باغيش نموديفيها. هنا كنلاحظ بين الكريتير اللي كندير في لا كونديسيون ما عنديش في داك لا طابل، كاين في طابل واحده اخرى. دونك غادي نشوفوا الحل ديالو في الفيديو القادم ان شاء الله، وغتكون فرصه باش نشوفوا كيفاش كنخدموا بلي غولاسيون ما بين لي طابل. دونك الى ذلك الحين ما تنساوش تابوناو في لاشين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.